في الميعاد ده بتتحفنا اوبو بالفئه الجديده او الجيل الجديد من فئه الرينو. النهارده هنراجع مع بعضينا الاوبو رينو 8 برو بلس، وهنقارنه مقارنه بسيطه بينه وبين الاوبو رينو 8 برو والعادي. ابقوا معنا لنهايه الحلقه دي وشوفوا المقارنات وشوفوا مميزاته وعيوبه ومواصفاته وشوفوا سعره. ابقوا معنا لاستعراض التليفون اللي معانا النهارده القوي من اوبو رينو 8 برو بلس. ابقوا معنا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. في نفس الوقت دوت من كل سنه بتتحفنا اوبو الجيل الجديد من فئه الرينو. السنه دي جابت لنا 3 تليفونات من فئه الرينو 8، وهم الرينو 8 العادي والرينو 8 البرو والرينو 8 البرو بلس. في حلقتنا ديت هنستعرض مع بعضينا او هنركز اكتر على الرينو 8 برو بلس، ولكن هنقارنهم مقارنه طفيفه بالاثنين التانيين اللي هم الرينو 8 والرينو 8 العادي. في سردي او اثناء الفيديو وانتوا بتشوفوه هتلاقيني رافع الفيتشرز او المواصفات بتاعت التليفونات بالترتيب. من الشمال هتلاقوا الرينو 8 برو بلس، وبعد كده الرينو 8 برو والرينو 8 العادي، والمقارنات بتاعتهم هتبقى واضحه على الشاشه وانا بتكلم على الثلاث تليفونات. يلا بينا نبتدي نستعرض مع بعضينا التليفون الرينو 8 برو بلس ومقارنته مع الاثنين التانيين من فئه الرينو 8. بس قبل ما ابتدي مش هنسى زي كل مره اوصيكم ما تنسوناش اللايك، الشير في كل مكان، والسبسكرايب مهم جدا. فعل زر الجرس وكومنتس وهنرد عليكم على طول. في صندوق الوصف او الديسكريبشن هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا لمعدات استخدمناها وحاجات عليها اوفر. خشوا خدوا فكره واشتروها دعما للقناه. يلا بينا نبتدي نستعرض مع بعضينا تليفون حلقتنا النهارده وهو الرينو او الاوبو رينو 8 برو بلس. يلا بينا. الثلاث تليفونات اعلنوا عنهم في 23 مايو واتطرحوا للبيع في 1/6/2022. بالنسبه للرينو 8 برو بلس ابعاده كالاتي: 161.2 في 74.2 في 7.3. اما الرينو برو فابعاده 161 في 74.2 في 7.6. اما العادي فابعاده 160.6 في 73.4 في 7.7. وزن الرينو بلس البرو بلس يعني 183 جرام، اما البرو فوزنه 188 جرام، اما العادي فوزنه 179 جرام. الثلاثه بيجوا بطبقه حمايه بكورنينج جوريلا جلاس من نوع الخامس، والفريم بيبقى من الالومنيوم ما عدا العادي بيبقى الفريم بتاعه من البلاستيك. الثلاثه بيقبلوا شريحتين اتصال وبيدعموا الشريحتين الاتصال. اما بالنسبه للشاشه فنيجي للبرو بلس فهو اموليد مليار لون، تردد 120 هرتز، بدعم اتش دي ار 10 بلس. النتس بيوصل ل 800 او 950 نتس. مساحه الشاشه 6.7 انش، قوه استحواذ 90.3%، وريزولوشن 1080 في 2412 بقوه 394 بي بي اي. طبقه الحمايه كورنينج جوريلا جلاس 5. نيجي بالنسبه للبرو العادي ده الشاشه اموليد بس الالوان عاديه جدا اللي هي ال 18 مليون لون، بدعم ال HDR 10 بلس، والنتس بتوصل ل 1300 نتس. مساحه الشاشه 6.62 انش، قوه استحواذ 89.0%، وريزولوشن الشاشه 1080 في 2400 بكسل بقوه 397 بي بي اي. طبقه الحمايه كورنينج جوريلا جلاس 5. العادي الشاشه بتاعت اموليد 18 برضو مليون لون، بس التردد هيبقى 90 هرتز بنتس بيوصل ل 800 نتس. مساحه الشاشه 6.43 انش بقوه استحواذ 84.7%، ريزولوشن الشاشه 1080 في 2400 بكسل بقوه 409 بي بي اي. طاقه الحمايه كورنينج جوريلا جلاس 5.
التلاتة هيبقى نظام التشغيل اندرويد 12 بالواجهه الكالر او اس 12.1. نيجي بالنسبه للبروسيسور لكل واحد على حده. البرو بلس هيبقى الميديا تك ديمينستي 8100 ماكس، ده 5 نانومتر الاعتماديه بتاعته. هو عباره عن ثماني النواه، الاربع انويه القويه بقوه 2.85 جيجا هرتز كورتكس اي 78 المسمى بتاعها. اما الاربع انويه الموفره للطاقه في قوه 2.0 جيجا هرتز كورتكس اي 55. نيجي بالنسبه للبرو العادي، ده هيبقى كوالكوم سناب دراجون 7 الجيل الاول، وده اول مره ينزل لنا. الاعتماديه بتاعته 4 نانومتر، ده اوكتا كور، قوه تردد 2.4 جيجا هرتز، والموفره للطاقه هتبقى بقوه 1.8 جيجا هرتز. نيجي بالنسبه للعادي، هيبقى البروسيسور بتاعه ميديا تك ديمينستي 1300 6 نانومتر، دي الاعتماديه بتاعته. هيبقى ده ثماني النواه. الكور القوي بتاعها والكاستم هيبقى بقوه 3.0 جيجا هرتز كورتكس اي 78 المسمى بتاعها. الثلاث انويه المتوسطه بقوه 2.6 جيجا هرتز كورتكس اي 78 المسمى بتاعها. والاربع انواع الموفره للطاقه بقوه 2.0 جيجا هرتز كورتكس اي 55، وده المسمى بتاعها. البرو بلس هيبقى الجي بي يو او وحده رسوميات مالي جي 610 ام سي 6. اما البرو العادي هيبقى ادرينو، لسه ما تسماش لسه او ما عرفناش لسه الاسم بتاع الكارت نفسه او رقمه. اما العادي هيبقى المالي جي 77 ام سي 9. للاسف الثلاثه ما بيدعموش تركيب كروت ميموري، ولكن الذاكره في البرو بلس هيبقى 256 ثابته، وبينزل منه رامات 8 و12 جيجا بايت رام. نوع الذاكره هتبقى يو اف اس 3.1. اما البرو فهينزل منه 128 جيجا بايت ذاكره و256 جيجا بايت ذاكره، وهيبقى من نوع اليو اف اس 2.2. اما الرامات هتبقى ما بين 8 و12 جيجا بايت حسب اختيار حضراتكم. برضو بالنسبه للعادي هيبقى زي البرو بالنسبه للذاكره والرامات، ولكن نوع الذاكره هتبقى اليو اف اس 3.1. نيجي بالنسبه للكاميرات، البرو بلس هينزل بثلاث كاميرات. الكاميرا الرئيسيه الوايد 50 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.8 دي العريضه وبتدعم بي دي اي اف. الكاميرا الالترا وايد او الزاويه العريضه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2. والكاميرا الماكرو او العزله تبقى 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. بيدعم او معاه ال اي دي فلاش، بيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. وبالنسبه للفيديو فبيدعم تصوير لغايه 4K بفريم 30 فريم بير سكند. بالنسبه للبرو فهيبقى برضو الكاميرا الرئيسيه 50 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.8 بيدعم البي دي اي اف. اما الكاميرا الالترا وايد هتبقى 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2 وبيدعم الاوبتيكال زوم 5 اكس. والكاميرا الماكرو ف 2 ميجا بكسل بيدعم قصدي فتحه عدسه 2.4 وبيدعم الكاميرا بتاعته دول ال اي دي فلاش، هيبقى فيه 2 ال اي دي فلاش تصوير اتش دي ار وبانوراما، وبيدعم تصوير الفيديو 4K فريمات 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه لل8 العادي، فالثلاث كاميرات بتوعه هيبقى الكاميرا العريضه 80 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.8، وهو التليفون ده ما فيهوش كاميرا الترا وايد او الزاويه العريضه، ولكن فيه كاميرتين، واحده 2 ميجا بكسل 2 فتحه عدسه 2.4 دي ماكرو، والدبث او العزل هتبقى فتحه عدسه 2.4 بقوه 2 ميجا بكسل. وبالنسبه للفلاش هيبقى دول 2 بيدعم تصوير اتش دي ار بانوراما، وتصوير الفيديو بيدعم لغايه 4K بفريم 30 فريم بير سكند. بالنسبه للسيلفي البرو بس هو اللي يبقى الكاميرا بتاعته في المنتصف اعلى، اما الباقي يبقى في الاعلى في ناحيه الشمال. الثلاث كاميرات بقوه 32 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4 وبتدعم الاي اف، والثلاثه بيدعموا تصوير بانوراما والاتش دي ار، والثلاثه بيدعموا تصوير الفيديو لغايه 1080 بفريمات 30 فريم بير سكند. بالنسبه للاود سبيكر الثلاثه بيدعموا استيريو من اسفل ومن الاعلى، ولكن الثلاثه ما بيدعموش تركيب الجاك اللي هو 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، بالنسبه للبرو بلس فالواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث 5.3 ده الفيرجن بتاعه. الجي بي اس بدول باند، الان اف سي موجود ولكن انفرا راديو والراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للبرو فزي بالظبط برو بلس، ولكن البلوتوث هيبقى 5.2. اما بالنسبه للثمانية العادي فالبلوتوث هيبقى 5.3 زي بالظبط الاثنين التانيين. نيجي بالنسبه للسنسورز الثلاثه البصمه هتبقى اسفل الشاشه اوبتيكال، وبيدعم البرو بلس بس نظام الكالر
سبيكترم، او اللي هو اللون اللي بيتغير فيه الشمس في الظهر، اللي نازله بيه تليفونات او اغلب تليفونات اوبو من بدءا من الاي 96 ثم فيما بعد ذلك بقيه التليفونات. نيجي بالنسبه للبطاريه، الثلاثه بينزلوا ببطاريه 4500 ملي امبير، والثلاثه بينزلوا بشاحن فاست تشارجنج مع العلبه 80 واط، والثلاثه بيشحنوا 100% تقريبا في 31 دقيقه، والثلاثه فيهم ريفرس شارجنج او الشاحن العكسي. الثلاثه بينزلوا بالوان البلاك والسيلفر والمنت. البرو بس بينزل زياده البلو والجولد، وزيه بالظبط بالنسبه للعادي. بالنسبه للاسعار بتاعتهم، البرو بلس هيبقى ب 520 يورو، يعني تقريبا بالمصري 10100 قبل الجمارك والضرايب. بالنسبه للبرو هيبقى ب 420 يورو، يعني تقريبا ب 8000 وشويه من غير الجمارك والضرايب. والعادي هيبقى ب 350 يورو، يعني تقريبا بنتكلم في 7000 وشويه من غير الضرايب والجمارك. لغايه هنا وصلنا لنهايه حلقتنا. يا رب اكون في موجز بسيط قدرت اشرح الثلاثه واقارن ما بينهم، واسيب لحضراتكم الاختيار حسب كل واحد محتاج تليفون في ايه وعايز يشتري ايه بالظبط، وحسب طبعا السعر اللي هو حاطه للتليفون. ما تنسانوش زي كل مره بوصيكم السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس. بصوا على صندوق الوصف في الديسكريبشن، هتلاقوا فيه لينكات من جوميا، خشوا وخدوا فكره عن المعدات والحاجات اللي انا حاططها في اللينكات. عجبتكم اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.